Bonjour les amis, مرحبا بكم على قناة وهرو سبيس. نتابع مع دروس السنة السادسة للغة الفرنسية، وهذه المرة مع درس ديال الليكسيك. احنا دائما في الوحدة 5 لونيتي ديداكتيك 5. العنوان ديال الدرس كما هو كتشوفوا قدامكم هو لي بريفيكس et les suffixes. وهذا من الكتاب ديال ميزابرونتيساج. دونك كتكون الدرس ديال الليكسيك كيمر في جوج ديال الحصص، دو سيونس، 30 دقيقة لكل حصة. لا بروميير سيونس يعني الحصة الأولى كتكون فيها دي ديكوفيرت لوبسيرفاسيون، يعني كيكتشف التلميذ المفهوم. والحصة الثانية كتكون هي دي زابليكاسيون، تطبيق مع تقويم. إذا دائما البداية مع أمثلة. عندنا دي فراز هنايا، جوبسيرف جو ديكوفر. دونك جو في ليغ هاد لي زيكزومبل، نقراو هاد الجمل هادو. La phrase A. Soyez prudent et roulez lentement quand la circulation est dense. قبل ما نواصل، بالنسبة لهاد في القسم بطبيعة الحال راه هاد الجمل هادو كيكونوا مكتوبين في السبورة، ومن خلال واحد لو جو دو كيستيون ريبونس كيكون تفاعل بين الأستاذ والتلميذ باش يستخرجوا يعني الكلمات اللي فيها الظاهرة اللي غنحاولوا ندرسوا في هاد الدرس هذا. مي كي قلت انا بالنسبة لينا حنايا راه ما كنلتزموش بالقواعد البيداغوجية، لأن دابا حنا كنصوروا فيديو. دونك جو ريبيت لا فراز A. Soyez prudent et roulez lentement quand la circulation est dense. Un piéton imprudent risque d'être victime d'un accident. Il faut traverser la rue prudemment. Quand on roule à grande vitesse, la voiture devient incontrôlable. بعد ما قرينا هاد الأمثلة غنحاولوا نجاوبوا على الأسئلة اللي كاينة أسفل هاد الجمل، ومن خلالها غنستخرجوا الكلمات اللي عندها أو كتحتوي على الظاهرة اللي غندرسو. Alors, la première question. C'est la question 1. Comment faut-il rouler quand la circulation est dense? Alors, هاد la question نخليكم واحد شوية تجاوبوا، وقفوا الفيديو حتى تجاوبوا عليها اللي يشوفوا لا ريبونس. Alors, la réponse, الجواب, elle est là, par la phrase A. Comment faut-il rouler quand la circulation est dense? Alors, soit vous dites, quand la circulation est dense, il faut rouler lentement. Lentement. راه كتلاحظوا بان الكلمه اللي ساعدتنا نجاوبوا على هذا السؤال هذا هي هاد لونتومون، المفتاح ديال هذا السؤال هذا في هاد الكلمه هذه لونتومون. La question 2. Quel piéton risque d'être victime d'un accident? Quel piéton risque d'être victime d'un accident? Eh bien, la réponse est là. الجملة الثانية في la deuxième phrase. C'est un piéton imprudent. Le piéton qui risque d'être victime d'un accident, c'est un piéton imprudent. يعني واحد الراجل اللي هو ما ردش البال. imprudent غير حريص. La question 3. Comment faut-il traverser la rue? Comment faut-il traverser la rue? Eh bien, la réponse, elle est là. Il faut traverser la rue. Voilà, je recadre. J'ai dit que la réponse, elle est là, dans la phrase C. Il faut traverser la rue prudemment. يعني قال لك هنايا comment يعني كيف
يجب أن تقطع يعني الطريق. كيفاش خصنا نقطعو الشارع؟ il faut traverser. هاد il faut بحال قلت يجب. il faut traverser عبر الشارع. il faut traverser la rue prudemment. regardez bien واخا هي فيها او كنقراها ا. هذه حالة خاصة أيضا في الفرنسية. الفرنسية راه فيها بزاف ديال لي كا بارتيكولي. لي كا بارتيكولي زعما الحالات الخاصة. دونك هنا غنقولو prudemment. ما شفتو لي زادفيرب دو مانيير كوم سا، يعني راه إلا شتي دوزيام كتقرا هادي بأ prudemment في لي زادفيرب دو مانيير. La question 4. Comment. نقولوا على هاد كومون هي كيف، الناس اللي ما عرفوهاش. Comment devient la voiture quand on roule à grande vitesse. Comment devient la voiture quand on roule à grande vitesse. كيفاش كتولي السيارة ملي كنروليو، ملي كنسوقو بواحد السرعة كبيرة. فيتاس هي السرعة، غروند هي كبيرة، غروند فيتاس. لا ريبونس فين كاينة؟ سي نورمال غتكون في لا فراز دي، غتكون في الجملة دي. Quand on roule à grande vitesse, la voiture devient incontrôlable. دونك إلا لاحظتو كاع الأجوبة باش جاوبنا هادو الكلمات المفاتيح باش جاوبنا هما lentement, imprudent, prudemment, incontrôlable. واش تيجي هنايا في لا كيستيون 5 تيقول لك quel mot peux-tu trouver à partir de chaque mot qui t'a permis de répondre aux questions. Quel mot peux-tu trouver à partir de chaque mot qui t'a permis de répondre aux questions. دونك هاد لي مو هادو اللي قلنا غنعاود نكتبوهم وغنشوفو لي مو اللي نقدروا نصنعوا بحالهم اولا من خلالهم هما غنصيبوا كلمات منهم هما. نبداو بالكلمه الاولى اللي هي لونتومون. انا غادي نكتبها هنايا. lentement. Alors, حاولوا تلقاو شي كلمة trouver un mot de la même famille que هاد lentement. Alors كاينة lenteur. بطبيعة الحال باش ما لقيتو توقفوا الفيديو وتبحثوا يكون احسن. يعني التلميذ مزيان نخلو التلميذ يبحث اما في الانترنت ولا في لي ديكسيونير سي بيان. هذا كيساعدو على ما يسمى بالتعلم الذاتي. دونك مزيان تخلو وليداتكم انهم يبحثوا في الاول ويحاول باش ما هو دابز مع انه بوحدو يجاوب سا يعني سا ميو. اما باش بقى تليفري ليه ديريكتومون الاجوبه هكاك غيولف له هذاك الشيء ما يسمى بالكسل الدماغي. يعني وهذا الشيء ما مزيانش للتلاميذ. التلميذ ديما خصو يكون انه هو اللي يحاول يبني المعرفه ديالو بنفسه والحاجه اللي دار فيها هو مجهود ذهني ولقاها يعني اكيد غترسخ له اكثر في الدماغ ديالو. دونك نواصل. lenteur. On peut aussi dire un autre mot. Ralentir. Ralentir. Ralentir.
peut s'écrire ralentissement. Ralentissement. Voilà, ce sont des mots qu'on peut former à partir de ce mot-là. Alors, je vous laisse remarquer une chose. Bon, on pose la question, qu'est-ce que vous remarquez dans ces mots? Qu'est-ce qu'il y a de commun؟ يعني كتقول لهم شنو هي الملاحظة ديالكم على هاد الكلمات؟ واش ما كتلاحظوش شي حاجة في هاد الكلمات كلهم؟ وكتخلي التلميذ يلاحظ وغيشوف غيقول في الاخر غتبان ليه ربما كاين بعض التلاميذ غتلقاهم في القسم انه اصلا هي الدرس في الدار يعني جاي مبريباري موجد غيعطيك الجواب الصحيح. ولكن مزيان في الاول نعطي فرصه للتلاميذ يلاحظوا باش حتى الاخرين يخدموا دماغهم شويه ويلاحظوا حتى هما ربما يتوصلوا للنتيجه. الملاحظه اللي كتبان هنايا اولا هو ان هاد الكلمات كلهم فيهم واحد الحروف كتعاود. الحروف اللي كيتعاودوا هنا غنسطر تحت منهم اللي هما ال او ان تي اللي غنقراها كلها هي لون. هي تاني هنايا لون. هي كاينه هنايا لون. وهي كاينه هنايا لون. دونك تو سي مو لا كونتيان هاد لو مو اللي هو لون. لون ككلمه بوحدها لون. سا سي ان مو يعني واحد الكلمه عندها معنى. دونك لون هي يعني بطيء. سي ان ادجيكتيف صفه كتعني بطيء. دونك من هاد لون باش تصايبوا هاد الكلمات كاملين وكنقولوا بلي هاد لون كتسمى لو غاديكال. هذا هو اللي كنقولوا ليه لو غاديكال. لو غاديكال يعني بحال قلتي الجذر ديال الكلمات منه تصوبوا هاد الكلمات كاملين. ولا لاحظتوا كيفاش تصوبوا هاد الكلمات؟ شنو درنا ليهم؟ شنو كنديروا في خلال كاع باش نصوبوا هاد الكلمه؟ شنو درنا لهاد لون؟ زدنا ليها شي حروف اخرين. الا كتلاحظوا مره كنزيدوا هاد الحروف في الاخير ديالها على فان لو مو اولا كنزيدوهم في الاول ديال لو مو بحال هنايا. مره كنزيدوهم في الاخر مره كنزيدوهم في الاول. الو هادوك الحروف اللي كيتزادوا في الاخير هادوك هما اللي كنسموهم لي سوفيكس. غادي نديرهم بواحد اللون اخر. دونك غادي نسطر عليهم هادو بحال هاد مو وبحال هاد اور. هادو اللي كيجيو في الاخير كنسموهم لي سوفيكس. وهادو اللي كيجيو في الاول كيتسموا لي بريفيكس. من الاحسن غادي نعاود لكم هذا الشيء وغنديروه بالالوان وغتشوفوا الفرق بين لو بريفيكس و لو سوفيكس. دونك جو ريبيت غنحطوا لو راديكال ديالنا ونشوف اش غنديروا ليه. لو راديكال ديالنا هو لون. ça c'est le radical. هذا هو الجذر بطيء. دونك لاحظتوا فاش زدت ليه اور يعني ولا عندي هذا كيتسمى السوفيكس. سوفيكس. جو في غاردي لو راديكال باش نشرح لكم واحد القضيه مهمه. نعاود هذا قلنا لو راديكال هو هذا لو راديكال
وكنزيد ليه السوفيكس. اذا كتلاحظوا بان السوفيكس، شنو هو السوفيكس؟ هو غير شي حروف كنزيدوهم في الاخير باش نلقاو كلمه اخرى، كلمه اخرى، يعني pour trouver un autre mot. Donc غنعاودها بالفرنسيه. Les suffixes ce sont des lettres qu'on ajoute à un radical à la fin, qu'on ajoute à la fin du radical pour former d'autres mots باش نكونوا كلمات اخرين. غادي نزيد عليه مثلا البريفيكس اللي هو غا، لون، et bien sûr كنزيدو واحد سوفيكس تاني إيغ، وكتولي غالون تيغ. Ça c'est le préfixe. شنو هو لو بريفيكس؟ بريفيكس هما بعض الحروف اللي كنزيدوهم في الاول ديال لو راديكال باش نلقاو كلمات اخرين. وبعض المرات بحال هذا المثال هنا راه كنزيدوهم، نقدروا لهذاك لو راديكال نزيدو ليه لو سوفيكس و لو بريفيكس بجوج. نقرا عليكم القاعده ومن بعد غنعطيكم بعض الامثله وبعض الملاحظات اللي خصكم تاخذوهم بعين الاعتبار. نشوفوا القاعده اش كتقول لنا هنايا، لان في القسم الاستاذ في النهايه ديال هذا الحوار بين التلامذه واكتشاف الظاهره في الاخير غنقراو القاعده. نبداو. L'élément de base d'un mot est appelé radical. يعني العنصر الأساسي داك الجذر ديال الكلمة هو اللي كيتسمى لو راديكال. À partir du radical, on forme des mots dérivés. دابا من خلال هاد لو راديكال، هاد الجذر كنفورميو، يعني كنكونو كلمات مشتقة. راه تقريبا كاين واحد التشابه حتى في اللغه العربيه، يعني بين هاد كتلاحظوا من حتى مثلا خديتي شي جذر في العربيه بحال خرج كتقول خارج، تخرج، استخرج، يعني كتكون دوك الحروف اللي كنزيدو غير هما الفرونسي عندهم قضيه سهله، فاش كتزيدهم في الاخير كيتسموا سوفيكس، فاش كتزيدهم في الاول كيتسموا بريفيكس. هذا هو اللي كاين، ولكن ديما كنحافظوا على لو راديكال. جو كونتينيو. À partir du radical, on forme des mots dérivés en ajoutant un préfixe, un suffixe ou parfois les deux. يعني ماشي ديما كنزيدو غير بريفيكس، نقدروا بعض المرات نزيدو البريفيكس والسيفيكس في نفس الوقت. بريفيكس بجوجهم كيعطونا كلمة أخرى. Le radical peut être un mot à lui tout seul، يعني يقدر يكون هذاك لو راديكال كلمة يعني عندها معنى، كلمة بدات معنى. بحال هنايا اكزومبل، كتشوف اكزومبل يعني مثال. باتان، باتينوار، باتيناج. باتان، باتينوار، باتيناج. دونك زدنا هنايا لو سوفيكس وار، وهنا تاني زدنا ليه لو سوفيكس اج. لو راديكال هو لي باتان. لي باتان هما دوك لي روليت فاش كتعود عندهم الرويض وكيديرهم في رجليهم، لي باتان. ان élément qui ne constitue pas un mot à lui tout seul. ويقدر يكون هذاك لو راديكال ماشي كلمة، ما عنده حتى معنى، غير مجرد حروف فقط، ما عندها حتى معنى. يعني ne constitue pas un mot، لا يشكل كلمة في ذاته. بحال هنا ماغ، ماغ ما كتعني والو، هي غير مجموع بحال هاد كلمات حروف ام ا ار عطاتنا ماغ، ولكن فاش كنزيدو عليها السوفيكس ان كتولي عندها معنى. ماغان يعني هذا بحار، ماريتيم بحري، ولكن كترجع لكلمة ماغ راه ما كتعنيش، ما عندها حتى شي معنى. دونك هذا هو لا ديفيرونس. بارفوا تيكون عندنا لو راديكال الجذر
يعني كلمة قائمة بذاتها عندها معنى، وبارفوا لو راديكال ما كيكون غير مجموعة حروف وصافي. نشوفو دابا التعريف ديال لو سوفيكس. Le suffixe est un élément qui a un sens précis et que l'on place après le radical pour former un mot nouveau. Le suffixe اللي قلنا هي واحد العنصر، يعني مجموعة الحروف اللي كنزيدوهم في الأخير على الراديكال باش يعطونا كلمة جديدة، هي فورمي، هي تكون ان مو، كلمة نوفو جديدة. اكزومبل بحال فورمي، فورماسيون، فورماتور. لي سوفيكس شفتوهم هما سيون، اسيون، اتور، وهنايا كاينة ER. On peut retenir les suffixes suivants. ها واحد الأمثلة ديال لي سوفيكس اللي يمكن نجدو في الأخير بحال able، إبل، إيزون، آل، إل، أسيون، إسيون، سيون، إس، ET، IT، T، EUR، E، EUZ، إزم، مون. هادو هما لي سوفيكس متداولة كثيرة بزاف في الفرنسي، هما هادو اللي معروفين بزاف. و لي بريفيكس، لو بريفيكس شنو هو لو بريفيكس؟ لو بريفيكس est une suite de quelques lettres، حتى هو يعني واحد الحروف كي سو بلاس، فين كيتبلاصا، فين كيتحط devant un radical، يعني كيسبق في الأول، هما تيكونوا الأول devant يعني أمام لو راديكال، et qui en modifie le sens، وكيبدلو المعنى ديال الكلمة. اكزومبل هاد بوسيبل، إلا زدتي ليها في الأول إم كتولي امبوسيبل، إذا حتى المعنى تغير. بوسيبل ممكن، شي حاجة ممكن نديروها. إلا درت قلتي امبوسيبل يعني شي حاجة ما يمكنش نديرها، دونك المعنى د هادي ماشي هو المعنى ديال بوسيبل ماشي هو المعنى ديال امبوسيبل، بحال قلتي العكس ديالو. لا on peut retenir les préfixes suivants. ها واحد الأمثلة ديال لي بريفيكس بحال ان، إم، دي avec اس. غنشوفو انت كدير هاد دي و اس الا كانت عندنا شي فويل سابقه في لومو، وكيكون دي، مال، إير، إل، أنتي، سور. دونك كاينه واحد الملاحظه ضروري نقولها لكم. الفرق بين لو بريفيكس و لو سيفيكس هو هذا. لاحظوا واحد المثال، إلا خدينا لو راديكال venir، alors venir، quelle est la nature de ce mot؟ quelle est la nature grammaticale؟ ملي كيسولك الأستاذ quelle est la nature grammaticale كيقصد بها زعما ما نوع الكلمة، زعما واش هي اسم أو لا فعل أو لا صفة. بالفرنسي زعما واش هي يعني un nom ou bien un verbe ولا un adjectif ولا un adverbe، هذا هو المعنى ديالها. دونك venir كما كتعرفوا c'est un verbe، هذا راه فعل. راه نزيدو ليه واحد لو بريفيكس. إلا قلت بريفيكس فين غنزيد هاد لو بريفيكس؟ واش غيكون في الأول ولا في التالي؟ اسمع اش قلت، بريفيكس. مزيان، غنزيدوه في الأول. أنا غنزيد ليه لو بريفيكس غو، غيولي غو، revenir، revenir. alors لاحظتوا هاد revenir شنو هي لا ناتور ديالها حتى هي، شنو هي طبيعة هاد الكلمة revenir؟ حتى هو راه فيرب، فوالا حتى هو راه فعل. alors la remarque ce qu'on fait lorsqu'on كاع نزيدو واحد اخر ثاني، شي بريفيكس اخر par
venir parvenir هو préfixe وهاد parvenir حتى هي راه verbe. دونك لا remarque اللي عندنا هنايا بأن لو préfixe ملي كتزيدو على لو radical il ne change pas la nature grammaticale du mot. فملي كتزيد لو بريفيكس ما كتغيرش الطبيعة د الكلمة. إلا كانت فعل راه كتبقى فعل، كانت اسم غتبقى اسم، كانت ادجيكتيف غتبقى ادجيكتيف. نعطو واحد المثال اخر باش تشوفوا بان راه ملي كنزيدو لو بريفيكس راه ما كتغيرش لا ناتور غراماتيكال ديال لو مو. بحال قلنا heureux heureux يعني سعيد، وهاد سعيد فاش تكون هي نوع الكلمة وهو الطبيعة ديالها فهي صفة، سي ان ادجيكتيف. هادي دي جي، هذا اختصار ديال كلمة ادجيكتيف. باش غنزيد لها واحد بريفيكس. بريفيكس فين غنزيدو؟ قلنا بريفيكس خصو يتزاد في الأول د الكلمة، مزيان يعني قبل لو غاديكال. نقولو واحد نزيدو ليه مال، نقولوها نتوما اش غتولي؟ malheureux. malheureux. alors malheureux إلا قلنا سعيد يعني فرحان، هادي سعيد كلمة فهي صفة نعت. وحتى حزين malheureux، كتلاحظوا بأن لو بريفيكس هذا كيعطينا العكس ديال الكلمة. malheureux حزين حتى هي راه صفة باقا ادجيكتيف. Voilà, donc le préfixe, le préfixe ne change pas la nature grammaticale du mot. لا يغير طبيعة الكلمة. alors بالنسبة لنا في نظركم لو سيفيكس غيغيرها ولا ما غيغيرهاش؟ بطبيعة الحال لو سيفيكس غيكون هذا هو الفرق بيناتهم. لو سيفيكس كيشونجي لا ناتور غراماتيكال دو مو. وباش نفهموها مزيان نديرو واحد ليكزامبل. تاخدو واحد لو مو اللي هو ساهل ومعروف، غران. غران كبير. غران اللي قلنا كبير يعني اش يكون هذا؟ فهو صفة ادجيكتيف. اللي قالك لا ناتور غراماتيكال ديال هاد لو مو هو ادجيكتيف. غنزيدو ليه بعض لي سوفيكس. إلا قلت لكم زيدوا ليه لو سوفيكس إيغ قراوها كاع كي غتولي. وملي كنقول السوفيكس فين غنزيدو؟ قلنا السوفيكس كيكون في لا فان، في الأخير يعني مورا لو غاديكال. مزيان غنقولو غران وغنزيدو ليها إيغ. غران دير. فوالا لو سيفيكس ديالنا هو هذا. ولكن قلنا غروندير اش ولات؟ واش باقيه مازال صفه هادي؟ غروندير بحال قلتي يكبر، ويكبر هذا فعل دونك سي ان فيرب. فوالا دونك لا ناتور غراماتيكال ا شونجي، تغيرات. كنا في غران ادجيكتيف فزدنا ليه لو سيفيكس ولا فيرب إيغ. نقدر نزيدو واحد آخر. إلا قلت لك زدنا ليه أوغ اش غتولي؟ غران دور. فوالا غران دور. alors grandeur ça هذا c'est un nom اسم. la grandeur une grandeur مقدار. alors كنقولو c'est un nom. فوالا دونك كتلاحظوا بان اون فوا كنزيد لو سوفيكس لا ناتور غراماتيكال كتشونجا و لو سونس حتى هو المعنى كيتشونجا. دونك هادو هما لي بريفيكس و لو سوفيكس. كنظن بان الحصه الاولى انتهت.
نخليكم إن شاء الله موعدنا مع الحصة الثانية اللي غنشوفوا فيها بعض التمارين تطبيقية باش تعرفوا كيفاش تستخرجوا لو غاديكال من الكلمات، تعرفوا كيفاش تعزلوا لو غاديكال من لو بريفيكس و لو سوفيكس، تعرفوهم فين هما، ومن بعد غادي نجاوبوا على بعض التمارين التقويمية، نشوفوا واش فهمتوا شي حاجة في هذا الدرس ولا لا. إذا إلى ذلكم الحين، ها هو الأستاذ رشيد وهرو يحييكم. ما تنساوش ديروا لنا أبوني في لاشين، بارطاجيو لو كونتوني مع الأصدقاء ديالكم، وإلا عندكم شي كومونتير مرحبا باش نجودوا العمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.